وبعدين بقى؟ احنا مش قلنا نجمد شويه يا عزه؟ رزان مش هينفع تشوفك كده. احنا فينا من شغل العيال الصغيره ده؟ والله العظيم اطلع عيل منك واسيبك وامشي. ايه اللي وصل رزان لكده؟ بنتي انا مدمنه؟ واحنا كنا فين من ده كله؟ وهي جابت الباب ده منين؟ وانت كنت فين؟ كفايه بقى والنبي عشان خاطري كفايه. ابوس ايدي. هتبقى كويسه والله العظيم هتبقى كويسه.